راه الخوت السمان هنا غادي طالع السطح. الخوت، العشه ما بقاتش هنا. انا نوريكم دابا فين كاين العش. قبل ما نوريكم كلشي ضروري المقدمات. السلام عليكم، واش الدراري، واش الدريات؟ اليوم الدراري معاكم عاود vlog، فيديو جديد، نهار جديد. خوت، اليوم كما وريتكم فاش كنت طالع في الدروج، خوت، النجاره كاينه هنايا، ها هي المبارك. وقلت لكم باللي سميتو ما بقاش تما. خوت، العشه اجي دابا غنوريكم العشه. خوت، فين كاينه؟ واحد، جوج، لا باش طيح لي هادي، ثلاثة. اللهم بارك الخوت، العشة قداش ولات الخوت، اللهم بارك. شوفوا الخوت. خوت، اجي نوريكم الحله، ها هي الحله الخوت. غادي نوريكم واحد العيبه باقي حتى حد ما عارفه فيكم الخوت. شوفوا، حلينا عليهم الخوت. دابا خصنا نجبدو لهم السكالين. الخوت، اللهم بارك، جبنا سمانه جديده الخوت. هاي السمانه المتواديه الخوت، ها هي. عايشين واخا ماشي من نفس النوع، عايشين بخير الخوت. غادي نجبد لهم البواطه الخوت وغادي نشارك معاكم كيفاش كندير لهم الخوت. هذا اول حاجه غادي ندير لهم الخوت، ما نعطيهم دابا لا ماكله لا والو، غادي نشدهم وغادي نخشيهم في شي حاجه الخوت، تنفرش لهم كرتونه، باش الكرتونه فاش نفرش عليهم ما يبقاش كل كرتونه جايه. عندي واحد الكرتونه طويله الخوت، غادي نفرش عليهم ان شاء الله باذن الله، وغادي نفرش عليهم باش نقادو هادشي الخوت. والكتاكيت الخوت راه غنخليهم حتى الاخر الخوت ونقاد لهم داكشي. دابا جبنا هاد الكرتونه هادي، غنشارك معكم ان شاء الله كلشي. هاي هاد الكرتونه غندير فيها ان شاء الله السمنات فيهم. الخوت مقاتل معاهم، اللهم بارك. عبد الرحمن كنشد اختي باقا صغيره، وليت كنجري عليها. واه خوت، دابا ها هو يتقاتل مع المفاجأة الجديدة. ها يا خوت، النتوال ديالنا جديدة خوت، اللهم بارك. ها هما، ها يا خوت، شوفوا راه باقا صغيرة هادي مزيانة خوت. هادي راه غتبيض عدوها، باقي لها الإخوان 15 يوم إن شاء الله غتبيض. شو الإخوان كتهرب على المباشر. ايوا غرات هي. خوت، على باغا نعرف علاش كتدخلوا تفرجوا على الأخ عبد الرحمن وما كديروش اشتراك. خوت، غادي نجيب الكرتونه وغادي نرجعوا معاكم الخوت. اجي نولعوا بما جاب الكرتونه، نولعوكم هاد اخ زكريا. تا هو الاخوان عندو السمان، اللهم بارك. خوت، ها هو السمان عند اخ زكريا. غادي تشوفوا الخوت، راهو تكير، راهو تكير، وها من تيواش. سمعوا الاخوان اش كيديروا، راه عايشين الحياة هنا الخوت، عاجبهم الحال. وها هو الاخ عبد الرحمن. خوت، راه حنا طالعين نجيبو الكرتونه في البيت، هاي الكرتونه فين خليناها في الطوطه. وها هو الاكل، بالنسبه للاكل الخوت اللي كياكل السمان. منها غادي نعاودو لكم الخوت هادشي، غادي باش نقادو العشه مزيان، نفرشو لهم باش نحطو لهم النجاره، ومنها الخوت غادي نوريكم كيفاش قادين هادشي. وبالنسبه للسمان ها هو الخوت، واللي بغى يتولع عندنا الخوت مرحبا به، الف مرحبا الخوت. ما كنقولوا حتى حد، ما كنقولوا حتى حد ما طلعش، مرحبا به كلشي الخوت. اللي بغيتوها الخوت، بغيتونا نولعوكم في فليسات بعد هاد الاخ عبد الرحمن كما قال داكشي. ها هما اللهم بارك خوت. هذا سميتو بابلو اسكوبار، وهذا فري فري الخوت، اللهم بارك. وخليو لنا شي سميات من عندكم، شي اقتراحات، شي سميات زوينين. هاجو معانا الخوت. ها هو الاخ عبد الرحمن كيقال، ها هو هادشي تفرتك، ها هو قال. خوت، لا بغيتونا نجيبو الحمام قولوا علينا في الكومنتيرات. ها. او الاخ عبد الرحمن عيفرش السمان ديالو. ضرب الحيط. ها هو خوت، خوت بما قادين نرجعوا لكم. خوت دابا السمان كيدير غادي نفرشوا لهم هاد النجاره. اول حاجة نبداو لهم هنا، شو جبنا لهم خيشه ديال النجاره، عندهم اليوم يوم ملكي. سوس صافي. دابا نحركو. نروح في الصنادق لداخل. عشق علينا الخبزة النجاره، تنديرو لهم شي نهار تنظيف عاوتاني ونفرشوها لهم هي. علينا هاد البلاصة نزيدو واحد شوية بزاف يخرج منه النجار. خوت لا ما كانش كيبان لكم راه اشعه الشمس. خوت هادي هي العشه الله مبارك. اجي غنسدوها بالخشب الخوت وداك الشيء، وغادي نخليو الاخ زكريا يدير فيها هو خدمة شوية. المسمار المسمار. ها هو دخلوها الخوت. ها هو الخوت بعد ما ركب هاد جوج غيجي اخيرا الخوت ركب هنا. بعد هادي خصها تجي هي الاخرى، تجي هي الاخرى، خاصها واحد شي خشبه ما غاتفهمها. صافي لا هذيك حيدها. هادي هي خوت العشه، عطا لينا غير هادي اللي غتحط لينا هنا الخوت ان شاء الله. تسد لينا الوصلة، تسد علينا هاد الوصلة. حيدو شي خشبات قلال ماشي بزاف الخوت. خوت هادي هي النتيجة النهائية. غنهزو دابا السمان غنحطوه، لا بلاتي ما تسدوش دابا. ها هو الباب خوت غنحطو هادي بحال ما هكا نتقلوها، تجي فوق من هنا ديرو هاديك تجي في الجنب ويبقى الباب هنايا. تنبغي نسد برا نحط هاد الحجرة هنا. دابا غنهزو السمان الخوت، لا غنهزو السمان، نشدو لك القاع، شد لك القاع، شد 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 شد. ايوا ايوا خوت اللهم بارك. حل لا نطلقوها الخوت. ها هما الخوت، خلينا نحطو معاهم شوية الخوت. شو الخوت تتمرق فرحانين كتفهم. شو الخوت راه فرحانين فرحان كيفاش حطينا لهم النجارة. خوت حطينا لهم الماكلة والسكاليد. ها هما الخوت راه فرحان الخوت. ها مبارك ها هو كياكل. هاي السمانة الثانية. ها مبارك الخوت، عشة زوينة عجباتهم. كنت فاش جبنا لهم النجارة. اجي نوريكم الستة. ستة الخوت هي هادي الرق. غتجي الخوت هاد لا حطوا شي حاجة في هاد العشه ماشي هي هاديك. خوت فيدونا. خوت هنا غيسالي الفيديو ديالنا. الا عجبكم تخليو like وتوركوا على الخوت على ديك الاشتراك وتدقوا على داك الجرس الخوت باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.